ان شاء الله مناسبة رمضان عصير في الدقائق الاخيرة كيف العاده. كي كتلاحظوا جوج حامضات خليتهم يتكونجلاو واحد شويه، زدتهم شوية ديال النعناع، واحد 3 ديال المعالق ديال السكر على حسب الاختيار bien sûr. وكيف العادة كنضيف الماء، ايترو ديال الماء، وتنميكسيه غير شوية باش ما يطلقش المروره ديالو. ومن بعد كنصفيه، كنعاود نرجعو ونطحنو مع نص بنانه ونص تفاحة، وكيطلع عصير يا سلام ولذة فيه لا تقاوم. عصير ديال مائدة الافطار ان شاء الله. وراكم كتعرفوا عصير ديال الحامض كيجي زوين وكيخفف علينا. تحياتي لكم والسلام عليكم ورمضان مبارك كريم. جيو تشوفوا واحد الطريقة ديال السانطير يا سلام. قيدوا عندكم هاد الوصفة هادي راه يا سلام، وفي هاد البرد هذا top. كي كتلاحظوا درت زيت العود ديالي، شوية ديال البصله والدجاج، تحميره، البزار والملحه ورق سيدنا موسى. كنشحر كلشي، كنضيف شوية ديال الجلبانه، شوية ديال المطيشه ديال ال cerise مقطعه، وكنشحر كلشي. وكنضيف السانطير ديالي بعد ما غسلته، وكنضيف عليه sauce tomate على حساب الاختيار ديالكم طبعا. ومن بعد كنضيف جوج كيسان ديال الماء وكنسد عليه وكنخليه يطيب شوية على هاد الطريقة هادي. نتمنى هاد الوصفة هادي تنال الاعجاب ديالكم وجربوها راه يا سلام، وبالصحه والعافية. Toujours.